السلام عليكم، اهلا بيكم حبايبي في فيديو جديد. النهارده مع بعض هنتعلم فكره جديده، المفرش جديد. المفرش النهارده جميل جدا ورقيق وسهل جدا وبسيط، بالخطوات نعمله مع بعض. مصاحب طبعا للفيديو ترجمه لعدد السلاسل والخطوات بتاعتها عشان كلنا نستمتع بيه ونعرف نعمله حتى لو ما كناش بنعرف لغه عربيه. نتابع مع بعض فيديو النهارده وان شاء الله يعجبكم. يا ريت بس اللايك الجميل بتاعكم يساعدني جدا عشان اعرف ان الفيديو استفدتوا منه ونفع ناس كتير منكم. اللي مشتركش معايا يشرفني، واللي مشترك يفعل زر الجرس ويتابعوا معايا فيديو النهارده. هنبدأ مع بعض الفيديو. الإبرة رقم 1، تمام، هي رفيعة، سن رفيع، والخيط رفيع، تمام، هيبقى رقيق جدا وظريف. واللي عايز يتخن الخيط اكتر من كده بخيط تخين مش مشكلة. بنبدأ ب26 غرزة سلسلة، دي بداية الشغل بتاعنا، تمام. هنكمل مع بعض ال26 وأوريكم شكل النهائي. عملتها 26 دلوقتي، وبعدين بدأت أنزل وأعد 8 سلاسل. اخد الخيط معايا، علمت على الغرزة التامنة عشان الغرز رفيعة وضيقة، علمت عليها بالشكل ده. وبعدين جبت الخيط ودخلت في الغرزة التامنة، عملت عمود بلفة، تمام. وبعدين 2 سلسلة، ودخلت في الغرزة التالتة 1 2 3، وعملت عمود بلفة تاني، 2 سلسلة، عديت 1 2، وفي التالتة هنا عملت عمود بلفة. بنكمل لآخر السطر وبنعمل 2 سلسلة، وبندخل في السلسلة التالتة وبنعمل عمود 2 سلسلة، وبنعد 1 في السلاسل 1 2، وفي التالتة بنعمل عمود بلفة 2 سلسلة، وبندخل في السلسلة التالتة من تحت ونعمل عمود بلفة، وبنعمل برضو 2 سلسلة، وبندخل في السلسلة التالتة وبنعمل عمود بلفة. ودي بتبقى اخر وحدة، هما 7 وحدات بالظبط كده، 7 وحدات مفرغة، 6 سلاسل بنطلعهم وبنلف الشغل، وبنجي عند العمود الاولاني اللي هيقابلنا واللي هو عمود رئيسي بلفة فوقيه، بعدين 2 سلسلة، وفي فوق العمود عملت عمود 2 سلسلة، وفوق العمود عمود 2 سلسلة، وبرضو فوق العمود عمود. بشتغل بنفس الترتيب لاخر السطر، مفيش اي حاجة تانية غير الترتيب دوت. 2 سلسلة عمود، وباجي في اخر حاجة بعد 2 سلسلة، وبدخل في السلسلة التالتة من العمود اللي هو الاخراني 1 2، والتالتة كده بدخل فيها وبعمل عمود بلفة، وبطلع الادوار كلها، هما 7 عرض و7 افقي، ببقى اعملهم ب7 ادوار، تمام. وهرجع لكم تاني. دلوقتي انا عملت 7 ادوار ب7 مربعات، يعني افقي 7 ورأسي 7، تمام. وهبدأ الدور بتاعي اللي هو الجديد ب3 سلاسل في الركن كده، بطلع 1 2 3، وباجي ادخل في مربع الاولاني وبعمل عمود بلفة 2 عمود بلفة 3 عمود بلفة 2 سلسلة، وباجي في اسيب مربع وادخل مربع التاني واعمل عمود 2 عمود 3 عمود 4 عمود بلفة، تمام. 2 سلسلة، وبسيب مربع فاضي واعمل المربع اللي وراه عمود 2 عمود
3 عمود، بعمل 4 عمود بلفة في نفس المكان، 2 سلسلة، وباجي في الركن التاني من الضلع وبعمل 4 عمود بلفة. باخد الخيط اللي هو الأصلي وبدخله تحت العواميد اللي أنا بشتغلها عشان بداري الخيط بالشكل ده. تمام. بعد ما عملت ال4 بعمل 5 سلسلة وبدخل في نفس المكان واعمل 4 عمود بلفة في الركن التاني من الضلع. بعمل ال4 بتوعي وبعدين بعمل 2 سلسلة وبسيب واحدة وبدخل في واحدة التانية وبعمل 4 برضو. يبقى نفس النظام بتاعي، 2 سلسلة، 4 عواميد في مربع ومربع، يعني مربع نعمل فيه مربع نسيبه، وهكذا لغاية في الركن نوصل للركن بنعمل 8 بينهم 5 سلاسل، وهكذا بنخلص كل الأركان بتاعتي علشان ما اطولش الفيديو عليكم وارجع لكم تاني. ادي الشكل النهائي كده، 8 في كل ركن. تمام. باجي في الاخر بعمل في الركن الاخراني ال4 بتوعي، 2 عمود، 3 عمود، والعمود الرابع، وبعمل ال5 سلاسل اللي في الركن وبدخل في الغرزة الثالثة وبعمل منزلقة بالشكل ده. كمان باجي اعمل 3 منزلقة في كل عمود. طبعا الخيط رفيع فبيبقى ساعات بيبقى ضيق معاكي شغل، الخيط بينفصل معاكي فمتقلقيش خالص. بعمل بعد عملت المنزلقة الأولانية بعمل 3 منزلقة تاني في كل عمود من العواميد، بعمل منزلقة بالشكل ده لغاية لما اوصل للفراغ اللي هما ال2 سلسلة اللي ورا ال4 عمود. بوصل للركن اللي هو الجزء اللي هو الفراغ اللي هو 2 سلسلة. طبعا معلش اتفكت مني لان الخيط نسل مني وما كانش ظريف ففكته وعملته من اول وجديد. تمام. بدخل اعمل غرزة حشو في الفراغ وبعدين بطلع اعمل 3 سلسلة وبعمل 3 عمود في نفس المكان. تمام. يبقى كده المجموع 4 عمود بلفة في نفس الوحدة، وبعدين 2 سلسلة وبعمل كمان في الفراغ اللي وراها 4 عمود بلفة. بكمل ال4 بتوعي واخلصهم وبعمل 2 سلسلة وباجي في الفراغ اللي وراها بعمل كمان 4 عمود بلفة. تمام. باجي اعمل 2 سلسلة عشان اوصل للركن. دلوقتي وصلت للركن بعمل 2 سلسلة وبدخل في الركن هنا بعمل 10 عمود بلفة كل الاركان بتاعتي، بعمل 10 عواميد. تمام. 5 10 عمود بلفة. بنكمل ال10 بتوعنا وبنخلصهم وبنكمل كمان الاركان بتاعتنا بنفس الطريقة. بعد ما نخلص ال10 بنعمل 2 سلسلة وفي اول فراغ بيقابلنا بنعمل 4 عمود بلفة. تمام. وبعدين بنعمل 2 سلسلة برضو تاني وبنكمل بهذا النمط لكل الاضلاع بتاعتنا الموجودة معانا في المربع. تمام. بنفس الطريقة دي بعمل الأركان 10 في الركن واتنين سلسلة 4 عمود لغاية لما نخلص كل الأركان وكل الوحدة بتاعتنا والأضلاع بتاعت الوحدة اللي احنا بنشتغل فيها. خلصناها دلوقتي وبدأنا نقفل في الدور بتاعنا وبنيجي في الآخر بنعمل 2 عمود 2 سلسلة وفي العمود اللي هو ال3 سلاسل في الآخر آخر 3 سلسلة بنعمل منزلقة ونيجي في ال3 عواميد بندخل في كل عمود بنعمل
منزلقة لغاية لما نوصل لأول فراغ يقابلنا. بنعمل 3 منزلقة لأن هما 3 عواميد. بنكمل العواميد وندخل في كل عمود المنزلقة، وفي الفراغ الأولاني بنعمل غرزة حشو 3 سلسلة، وبنعمل 3 عمود بلفة في نفس المكان. وبعد ما نعمل 2 سلسلة تاني، والفراغ اللي وراه بنعمل 4 عمود بلفة، 2 3 4. وهنيجي للفراغ اللي هما سوري العواميد بتاعتنا، بنعمل 5 سلاسل، وبنطلع فوق كل عمود بنعمل عمود سلسلة، والعمود اللي وراه بنعمل عمود سلسلة، فوق كل عمود عمود، وبينهم سلسلة واحدة بس. بنوصل لكل العواميد بنخلصهم بنعمل عمود سلسلة عمود، يبقى العدد 10 عواميد برضو في نفس هي العدد بتاع الأساسي بتاعنا بتاع الركن. بنعمل 10 عمود سلسلة عمود. تمام. ودي الخطوة بتاعتنا بتاعت الدور دوت. 10 عواميد في الركن، كل عمود بنعمله وراه سلسلة، عمود سلسلة عمود سلسلة، لغاية ما نخلص 10 بتوعنا. وبنعمل بعد كده 2 سلسلة، وبنكمل بنعمل 5 سلسلة مش 2، لأن الركن ده تقريبا هو النهائي. 5 سلاسل، وبنيجي ندخل في الفراغ اللي وراه وبنعمل 4 عمود بلفة مع بعض. طبعا وارد الخيط يشبك معانا، معلش. خلصنا 4 وبعدين عملنا 2 سلسلة، وجينا في الوحدة اللي وراها الفراغ عملنا 4 تاني عمود بلفة. وصلنا هنا للركن، بعدين عملنا 5 سلاسل، وجينا في الوحدة دي العمود الأولاني عملنا عمود بلفة، بعدين سلسلة عمود بلفة. وزي ما عملنا في الركن الأولاني 10 عمود بلفة بينهم سلسلة، هنعمل هنا سلسلة عمود سلسلة لغاية ما نكمل 10. وهوريكم الشكل النهائي للدور دوت بعد ما اخلصه بنفس الترتيب دوت بنفس الخطوات. تمام. خلصته وعملت كل الاركان بالعواميد بتاعتي، وبعدين جيت في الاخر عملت 5 سلاسل، وهنعمل منزلقة في السلسلة الثالثة من العمود الاولاني. وبرضو بنفس الطريقة بدخل اعمل منزلقة في ال3 عواميد بثلاث منزلقات بالشكل ده لغاية لما اوصل للجزء الفراغ الاولاني، وبدخل فيه واعمل غرزة حشو واطلع 3 سلاسل، وبدخل في الفراغ واعمل 3 عمود بلفة، وبعمل 6 سلاسل. الدور دوت هعمل 6، وهبدأ ادخل اعمل عمود فوق العمود، هعمل عمود بلفة عادي، وبعدين بعمل 3 سلاسل وادخل اعمل غرزة حشو في العمود بالشكل ده عشان اعمل غرزة البيكو. باخد سلسلة وادخل فوق العمود اللي وراه وبعمل عمود بلفة 3 سلاسل وغرزة حشو في بالطريقة ديت جوه العمود، سلسلة عمود 3 سلاسل. الخيط رفيع طبعا فوارد بيتفلت من الإبرة، وبدخل اعمل 3 سلاسل وغرزة حشو، سلسلة عمود 3 سلاسل غرزة حشو. ودي غرزة البيكو اللي بتبقى تطريز للمفرش او حواف المفرش في الاخر. فده الطريقة اللي انا هعمل بيها الفينش بتاع المفرش بتاعي، هعمل بالطريقة دي. طبعا احنا عشان نعمل طريقة التشبيك بتاعتنا
فبنعملها في الجزء دوت من المفرش اللي هو الجزء الاخراني. فانا عملت اركان من المفرش، وهقول لكم في الجزء التاني من الفيديو ازاي اشبك المفرش في الجزء دوت لما اخلص غرزة البيكو في الركن ده. فهضطر طبعا اسيب الاركان التانية هعملها مع التشبيك في المفرش ككل، عشان بالمرة اوريكم طريقة التشبيك يعني هتبقى عاملة ازاي في المفرش. فلازم في الجزء الاخراني اللي هو دوت من المفرش لازم اعمل فيه التشبيك علشان يتظبط معايا المفرش طبعا. فمش شرط اعمل كله دلوقتي، دي طريقة. وبعدين عملت 6 سلاسل تاني بعد ما خلصت غرزة البيكو في ال10 عواميد. وبعدين دخلت في النص هنا في الفراغ عملت 4 عمود بلفة، وزي ما عملت طبعا في الركن دوت هعمل في الركن التاني، وهطلع ب6 سلسلة، وهبدأ اعمل بنفس الخطوات عمود بلفة غرزة بيكو في نفس العمود، وهكملها طبعا الاركان كلها. والفيديو الجاي ان شاء الله هوريكم طريقة التشبيك بتاعة الخطوات ديت والمفرش ده. تابعوا معايا الفيديو التاني ان شاء الله وهوريكم طريقة التشبيك.